في مكان بعيد، خلف جبال شاهقة، وراء بحار مظلمة، يوجد شيء ينتظر. من هم يأجوج وماجوج؟ ماذا يفعلون الآن؟ وكيف سيخرجون؟ هذه القصة ليست خرافة، ليست أسطورة. هذا مذكور في القرآن الكريم، وفي الأحاديث النبوية الشريفة، وفي جميع الديانات السماوية. يأجوج ومأجوج، الغزو الذي سيغير كل شيء. لنبدأ من البداية، من زمن بعيد، قبل أن يصبحوا خطر الحاضر بل خطر المستقبل. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. سورة الكهف 49. العلماء اختلفوا في أصلهم. البعض قال إنهم من نسل يافث بن نوح عليه السلام، والبعض قال إنهم قبائل من التتار والمغول القدماء، لكن المؤكد أنهم بشر، ليسوا مخلوقات خرافية، بشر حقيقيون، لكن بقوة مدمرة لا تصدق. ولكن كيف عرف العالم عنهم؟ من أوقفهم أول مرة؟ ذو القرنين ملك صالح، أعطاه الله القوة والحكمة، طاف الأرض شرقا وغربا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. الكهف 48. وصل ذو القرنين إلى قوم مستضعفين، قوم يعيشون في رعب. لماذا؟ لأن يأجوج ومأجوج كانوا يهاجمونهم باستمرار، ينهبون، يقتلون، يدمرون كل شيء. فتوسل القوم إلى ذي القرنين: يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خراجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ فماذا فعل هذا الملك الصالح؟ لم يبني ذو القرنين سدا عاديا، بنى حاجزا لم تشهد البشرية مثله. آتوني زبر الحديد، حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. الكهف 96. سد من الحديد المنصهر، ثم صب عليه النحاس المذاب حتى أصبح كتلة واحدة صلبة. سد بين جبلين، لا يمكن تسلقه، لا يمكن هدمه، لا يمكن حفر نفق تحته. فما استطاعوا أن يظهروه، وما استطاعوا له نقبا. الكهف 97. وقال ذو القرنين: هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء. وكان وعد ربي حقا، دكاء أي مستويا بالأرض. متى؟ عندما يأتي وعد الله. السؤال الذي حير العلماء لقرون: أين يقع هذا السد؟ بعض المؤرخين قالوا إنه في القوقاز بين بحر قزوين والبحر الأسود. آخرون قالوا إنه في آسيا الوسطى بالقرب من الصين. وهناك من ربط بينه وبين سور الصين العظيم، لكن هذا ضعيف. الحقيقة لا أحد يعرف موقعه بدقة، ربما أخفاه الله عن أعين البشر لحكمة. ما نعرفه هو أنه موجود وخلفه جيش ينتظر. ماذا يفعلون الآن؟ روى النبي صلى الله عليه وسلم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
إن يأجوج ومأجوج يحفرون السد كل يوم، حتى إذا كادوا يرون شعاع الشمس قال الذي عليهم: ارجعوا فسنحفره غدا، فيعيده الله أشد مما كان. يحفرون حتى يكادون أن ينجحوا، ولكن في الصباح يجدون السد كأن لم يمس قط. وهكذا يوما بعد يوم، قرونا بعد قرون، منذ زمن ذي القرنين إلى اليوم. لكن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن هذا سينتهي. عن أم المؤمنين زينب بنت جحش رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بإصبعيه الإبهام والتي تليها. يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ نعم، إذا كثر الخبث. هذا الحديث قاله النبي قبل أكثر من 1400 سنة. والسؤال: هل كثر الخبث؟ الفتحة الصغيرة ماءت، وكل يوم تكبر قليلا. علامات قبل خروجهم. خروج يأجوج ومأجوج من علامات الساعة الكبرى، لكنها ليست الأولى. قبلهم يخرج المسيح الدجال، ثم ينزل عيسى بن مريم عليه السلام، يقتل عيسى عليه السلام الدجال، ويعيش المؤمنون في سلام. لكن هذا السلام لن يدوم طويلا، لأن خلف السد يستعدون للخروج. أحداث آخر الزمان. اللحظة المرعبة. بينما المؤمنون في سلام مع عيسى بن مريم، يوحي الله إليه: إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم، فحرز عبادي إلى الطور. عباد الله لا يستطيع أحد قتالهم، حتى عيسى بن مريم يؤمر بالهروب، وينهار السد وتندفع الأعداد. ملايين، مئات الملايين يخرجون كالسيل، بشر لكن وحشيون. قال الله تعالى: وهم من كل حدب ينسلون. من كل مكان مرتفع ينزلون مسرعين. روى النبي صلى الله عليه وسلم: يمر أولهم على بحيرة طبرية فيشربون ما فيها، ويمر آخرهم فيقولون: لقد كان بهذه ماء مرة. بحيرة كاملة تجف من كثرتهم. يحاول الناس القتال لكن بلا جدوى، ثم يقولون: قهرنا من في الأرض، فتعالوا نقهر من في السماء، فيرمون بنشابهم إلى السماء، فيرد الله عليهم نشابهم مخضوبة دما فتنة لهم. يظنون أنهم قتلوا من في السماء. هذا مدى طغيانهم. بينما المؤمنون مع عيسى بن مريم مرتئمة محاصرون في جبل الطور، الطعام ينفد، حتى أن رأس الثور يصبح خيرا لأحدهم من 100 دينار. فيدعو عيسى والمؤمنون الله: اللهم أهلكهم، اللهم انصرنا عليهم. ويستجيب الله. النهاية المفاجئة. ليس بجيوش، ليس بأسلحة، بل بشيء لا يتوقعه أحد. فيرسل الله عليهم النغف في رقابهم، فيصبحون فرسا، أي موتى، كموت نفس واحدة. في لحظة واحدة ينتهون جميعا. ثم يرسل الله طيرا كأعناق البخت، أي الإبل،
تحمل أجسادهم وتطهر الأرض من هذا الدمار، وينزل المطر فتنبت الأرض وتعود الحياة. فبعدهم تأتي علامات أخرى وتقترب الساعة أكثر. الدروس والعبر. يأجوج ومأجوج قصة حقيقية ذكرت في القرآن وفي الأحاديث الصحيحة. ماذا نتعلم من هذه القصة؟ أولاً، قدرة الله المطلقة، سد عمره آلاف السنين يحفظه الله. ثانياً، نهاية الظالمين حتمية مهما بلغوا من القوة. ثالثاً، النصر للمؤمنين في النهاية وإن طال البلاء. ورابعاً، عظمة عيسى ابن مريم عليه السلام الذي سيكون مع المؤمنين في أصعب لحظة. ولكن أهم درس الاستعداد، ليس بالسلاح بل بالإيمان، بالتوبة، بالعمل الصالح. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال 6، وذكر منها خروج يأجوج ومأجوج. فهل نحن مستعدون؟ يأجوج ومأجوج قادمون لا محالة، وربما قريبا، لكن من كان مع الله فالله معه، ومن استعد للآخرة فلا خوف عليه. وكان وعد ربي حقا. الكهف 89.